Très bien. Alors, la fois passée, حبسنا هنايا درنا réseautage, déplacement, réseaux sociaux, plateforme de recrutement. حبيت نزيد حاجة حتى كي حبست باش تفكرت بارابور ديبلاسمون وديبو. شتا كي تخرجوا تقضي وشتو كي تمشى ودخلوا حانوت تشوفوا هذوك لي زانونس شيرش فوندور فوندوز اي تو. دوك تاني تروحوا تسقسيهم ولا بلا زعما نتوما تحبوا حتى في الكوزينه ولا جو سي با. انا عطيتكم اكزامبل برك. تدخلوا عند حانوت قال السلام عليكم كاش خدمه تاع فوندور كاش خدمه تاع فوندوز. جو عطيت لكم اكزامبل مي سي تري فوزابل. كاين بزاف الحبات اللي يديروها. نروح لي سونط كوميرسيال قالت لي طبعا ندير لكم لي زاستوس هكا الناس يديروا زعما واحد اللي يلقى خدمه هكا بون كبرها شويه برك هكا بلاتفورم دو ريكروتمون. الوغ درنا بلاتفورم دو ريكروتمون دوكا نديروها في واحده اخرى اللي هي شويه صعيبه. علاش شويه صعيبه نقول لكم علاش باسكو فوالا واش نديرو الحرفه. شنو هي الحرفه؟ الحرفه نعيط لها تاني الصنعه. واش نعيط لها تاني؟ الموهبه. الوغ الحرفه الصنعه الموهبه باش اذا ندخل فيها الفريلانس تاني. خليني ندخل الفريلانس. الوغ الفريلانس دوكا دايره حاله ما باش اذا نبدا بالفريلانس ولا نبدا بهم كاع. بون نغلق ديجا هادوما. كان تروك باردون كي جيت نغلق نسيت تفكرت. بون جو في فيرمي تو سا. نعاود نولي bienvenue sur le concours de la fonction publique. Bon, les concours, allez, ceci trouve une fenêtre sur l'ensemble des concours de recrutement organisés par les institutions et les administrations publiques. Donc, mais j'ai mis un concours, tu vois, non, pas de site. Donc, حاولوا تلقاو. Voilà, je le dis toujours. Très bien, درنا على هادشي. نقولوا الحرفة الصنعة الموهبة والفريلانس. Alors, le site de freelance, أنا نعرف نورمالمون زوج. Upwork. كاين اخر نسيت اسمه فري هاملك فريلانسر. انا هاد الزوج اللي نعرفهم يونا با مال. بون ماشي هاد الزوج نعرفهم مستخدم عربي لكن نقول لك على لي فريلانسر الجيريان واش يديروا. الوغ لي فريلانسر الجيريان تو سامبلومون يروحوا للفيسبوك. هي شوفوا فريلانسر شويه فوالا هايدي فلوينت ان انجلش. لازم يكون عندكم شويه انجليش شويه زاده اللي حاب يخدم في الابورك و سينو جو سي با اذا قلت لكم باللي سي فري كو لينكدين دخلت. سي هادي تاني نعرفها. هذا سيتو اوغوزمون طحت فيه فيفر. هدايا صحنا ابورك. بون ابورك فريلانسر فيفر هامليك. هادو كاع شوف كيديروا اون ريشيرش ومن بعد يجيكم من تحت. هادو ما كاع سي دي سيت يوديمي سيت دو كور. لينكدين زادوه تماك. بايونير سي شغل ان بانك. فيفر بون كاين ما نعرفهمش. كاين بون نعرف هادي باينه مش نعرف. تري بيان. الوغ فيفر فريلانسر هايليك. سي تري انتريسون. على بيها نقول لكم لينكدين. الوغ ديجا فريلانسر جو سي با اسكو هذا راني فيه. راني فيه هذا. تري بيان. سي ان جروب بريفي يحتاج شخص يقوم بتصوير صور وفيديوهات للمنتوجات التجارية مكان حامس حسب التواصل على الإيميل. سي كتشوفوا هنا سوا يسحقوا دي فريلانسر سوا واحد يكسبو سون طرافاي. فهمتوني؟ يعني حلتي في التعلم الذاتي وكاين بارطاج ديكسبيريونس. يقول لك بنادم انا بديت هكا فوالا كيفاش لحقت فوالا اش دخلت. الحمد لله مطعم احدى الزبونات قالت لي خدمني خدمه بروفيسيونيل باقي عليا. دونك هذا اون فاليتي هذا جو فوز اكسبليك واش دار. خدمه ابري كاس كي دافي il a fait un retour d'expérience واش دار بلي بروف. بمعنى اخر هو en même temps يدير بارطاج ديكسبيريونس لغاش يتحفز باش يدير فريلانس سورتو تاع ديزاين اي تو. اما حسوا ديفلوبر دو سيت ويب كرياسيون دو كونتوني هادوما كاع راهم فريمون ريشيرشي. داكور. دوك هذا دار en même temps بوب لروحو غدوه من غدوه نقول هدايا ولا ندير اونغيستر زعما باغ اكزومبل هذا جو في انغيستر لا بوبليكاسيون غدوه مسحق ديفلوبر ويب يخدم لي بروفيسيونيل.
هذا نورمالمون يخدم لي سيت. فوالا هاوليك فوايي بون خدماتو anyway نشوفو برك. تري بيان. شحال سقام خويا؟ نشوفو شحال ابابري. شوف قالوا سامحني شريكي ما نقدرش نقول لك اولا الزبون بيني وبينه قواعد العمل، ثاني حاجه شخصيه. عنده الحق. الوغ اوبورك ولا فيفر هذا واحد صاحب واحد خدمت له من قبل. واش قلت لكم ماشي الريزوطاج، واحد يعرف واحد ايتو بروبوز هكذا سا مارش كوم سا لا بلوبار دو طون. بصح اوبورك ولا فيفر هاي اللي كنت نشوف معاكم دوكا. دخلت لي زوت كومونتير ما شاء الله اخي مزيد من النجاحات، شحال بقيت وقت كامل هنا مليحه. شوفوا كان نحسب مع الموعد اللي عطيته شهرين لانه كانت عندي خدمه اخرى، لكن كملته في 25 يوم متقطعه. بون بارابور جو في رامبوند انا شحال سقابت له ابوبري. الوغ جينيرالمون يخدموا على حساب الخدمه تاعهم، بمعنى كي تكون جديد في الاب وورك ولا فريلانسر يكون عندك واحد لي زيطوال، بليس يطلعوا لي زيطوال شغل بليس تطلع ليكسبيريونس كوم سيك شغل هذا خدم ديجا وعنده اون بون ريبوتاسيون. بمعنى كيفاش ريبوتاسيون كيفاش يقولوها ما باليش، شغل عنده يهضرين عليه بليك يخدم مليح، خدمته نقيه في الوقت في الدي ال ايتترا. دونك هذا يزيد له في دراهم. ثاني شيء هو عندك بلان فينانسي، تخدم بلان فينانسي. كي تخدم بلان فينانسي يعطي لك حقك تاع الصح، شغل بلا ما تظلم العباد بلا ما تزيد فيها في الدراهم. فهمتوني؟ بس كي تخدم غالي بزاف ما عندكش الحق، تخدم رخيص بزاف ما عندكش الحق. شوفوا دونك جينيرالمون يديروا ان بلان فينانسي. البلان فينانسي تدخل فيه كلش، تريسيتي، البي سي، الوقت وخدمتك واللوجيسيال تانيك اذا شريته ولا. دونك كاع هذوما لي فري يدخلوا. ولا اذا كان عندك زعما كاع المصاريف اللي يدخلوا في هذاك البروجي ايفن اف نتايا كورسي تاعك وقعت فيه وقتك، هذا كاع داخلين في المصاريف تاع هذاك تحت الشخص. نيو وورك باغ اكزومبل هذه اشاك فوا تحط شباب اذا تقدروا تسمعوها. هذه دير فوا اوف. دوك نهضركم على بيرسون اوسي دير فوا اوف. some of packaging design. هذا الباكاجين ديزاين شوفوا ها سي دي زالجيريان شحال فاهم بنادم. شوفوا شحال كاين من كومونتير. هذا تجربتي مع وقع تهضر. فهمتوني؟ وديروا لي هاشتاغ داكا مليح هاد السيت باسكو سي اورغانيزي فيه لي هاشتاغ. تما غدوه تحوس عن جوب تلقى هاك شحال فاهم من الموضوع. فريلانسر الجيريان opportunité. بون هذه هذه تاع opportunity internship free class bookstore. هذه فيها 580 ممبر. هنا شغل اللي يديروا تو سكي بارطاج وي بارطاج très bien. سيتي كون لي بون المهم كاين بزاف نقدروش نشوفوها كاملين مي ان تو اي بور تو. فوالا دونك واحد كيحب الفريلانس هم لك لي سيت، هم لي سيت. انا نعرف اب وورك فريلانس وفيفر. كاين جو بونس كاين اوبورتونيتي ما باليش نسيت اسمه. هم لك فيفر اب وورك فريلانس وي خمسات. هذا مستقل بايسيرا بون مستقل وخمسات هادو نعرفهم. هادو ما لي صح اللي نعرفهم. تري بيان. what else community. alors المليح واللي ماشي مليح في الفريلانس. المليح في الفريلانس انه تخدم كيما حبيت مع روحك، تسحق واش تسحق الخدمه ديالك سلام عليكم. اللي ماشي مليح في الفريلانس ان المجتمع تاعنا نقولها لكم صراحه انه المجتمع تاعنا تقبل فريلانس شويه صعب. دوك نتايا عندك خدمه بصح شايفين قاعد في الدار وي كوا بتخلص خير من هذاك اللي يخلص 6 ملايين من 8 ل 4. شنو انت خدام في الدار تخدم من الليل للصباح، ولكن في المنزل ولا في البيت تاعك ولا في اللونطوراج تاعك كاين بزاف اللي ما يتقبلوش على اساس دارك فارغ شغل قاعد قدام البيسي برك. وي سي ان بو ديفيسيل مي بون. alors الفريلانس تانيك نقدر ندخل فيه الموهبه الصنعه والحرفه.
علاش parce que ce sont des personnes qui ont décidé alors de faire leur propre business. Donc نعطيكم des exemples aussi. Upwork, freelance. Donc ندخلوا الغاشي كاع كيما على بالكم يولي باش يخدم فيسبوك انستغرام واش ندير surtout فيسبوك انستغرام يعرفوا شويه تاع اورغانيزاسيون تاع ماناجمنت تاع comptabilité plutôt تاع comptabilité و création de contenu déjà عندهم small business. I will give you some examples. Alors on revient رحت لانستغرام قلت لكم علاش انستغرام parce que بزاف عباد يوتيليز انستغرام. Il faut faire un peu de la recherche et de la data. مليح ديروا une petite formation tout ce qui est réseaux sociaux. Bref قلت لكم كاين بزاف عباد واش هضرنا قلنا الحرفه الصنعه الموهبه. كاين بزاف الله يبارك كاين بزاف عباد الله يبارك عليهم عندهم كي موهوبين que ce soit dessin, que ce soit خياطة, que ce soit بزاف عفايس. دوك نوري لكم عباد اللي عندهم هاد العفايس ils ont su l'utiliser. صح c'est pas facile بس c'est très faisable. D'accord. Alors نبدا لكم بخلدون هدايا c'est un photographer هاوليك لي زانفورماسيون تاعو بنادم يدير دو لا فوتوغرافي يصور. هنا ما راح تشوفوا ما راح تلقاو بلوتو ولكن انا على بالي بلي كي كاين يخدم اون بلوس افيك ان بري تري تري ريزونابل تما كشغل خدمته مقيه شابه اي اون بلوس يخدم ان طاريف تري ريزونابل. فوالا جو فاي ان بتي تروك طاريف تري ريزونابل بور لي ستوديون كي كانوا يسوتنيو شغل ما كاش منها هذه تاع شغل وشنو هذا خدام عند روحو سمول بيزنس دخل شويه دراهم او ميم طون لي ستوديون كانوا فرحانين. بيان سور انت كي تلقى فوتوغرافي يخدم لك جو سي با كومبيان ما تقدرش تو بو با بايي. مي واحد كي يكون فريلانسر يخدم لك عفسه نقيه شابه. علاش فريلانسر يخدم عفسه نقيه شابه tout simplement parce que freelancer tu vois la première des choses ماشي مقيد. la deuxième des choses يخدم حاجه باش لا ريبيتاسيون تاعو تزيد و تانيك البري مسقم. داكور بزاف شابه هاد لا فوتو vous voyez. donc هذا sachant بليك il est aussi designer. لو كان ندخلوا اللينك تري تاعو هاوليك واش تلقاو خرج بورتفوليو ديالو يخدم تاني دي لوغو و فوالا نوري لكم برك لي لوغو. حبيت نوري لكم لي لوغو هاوليك باغ اكزومبل هاوليك انستغرام تاعو هذا دايرو غير سبيسيال لوغو sachant qu'il a d'autres logos و بلوس يخدم voyez بلوس يخدم بلوس يزيد نجوم هادو كيما قلت لكم عليهم اي بلوس يولي يخلص اكثر تما خدمته اللي تبين بليك هو الله يبارك عليه تما يولي يخدم اكثر. تري بيان. هدايا سيم ثينغ هذا فوتوغرافر ما عندوش un site professionnel parce que voilà mais il fait du montage vidéo ou aussi freelance on va dire freelancer. on dit qu'il est freelancer و تاني يخدم الفوتوغرافي هو هذا product هذا c'est surtout la photo pour les produits تما يحكم les produits هكا يحب يصورهم. فوالا هنا ورا كيفاش دار مونتاج فيديو ورا كيفاش دار الايديتينغ تاع اون فوتو و سي اون تري بيل فوتو. هذا تاني سي ان فوتوغراف كيما قلت لكم سيتي سمول بيزنس. اوكي je peux vous montrer par exemple montage vidéo تاعو خدمتو تاني شابات نقيه ديال اورغانيزاسيون في الشباب. alors troisième par exemple الموهبه هادي c'est une carrière aussi. انا من غدوه je vais acheter من عندها لي كارت بوستال des petits livrets ولا un carnet personnalisé ولا peu importe. c'est très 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 beau. vous voyez small business شوفوا look how it is beautiful. c'est très beau. vous voyez. alors نزيد لكم عفسه هذه برك لو ميم جور. انا هذه جامري بيان زعما يكون عندي ان كارني بيرسوناليزي لي زانتركالير تاعي دي موندالا سي
هاملك تري بيان. نغلقوا هذه aussi باش ما تلفناش. تري بيان. هذا سي ان اوتر سمول بيزنس. سي كوا سي توت. شوفوا مجميع واحد يسحق حاجه تسمى هذيك الحاجه تقدر تكري بها سمول بيزنس. كيما هادو ما باغ اكزومبل يديروا دي سي في. واحد سورتو في الديبي سمحوا لي انا الديبي تاعي درت سي في من عندهم ما نكذبش عليكم اي جي يو 3 بوست من بيهم من امبواتيك. اوكي دونك السي في تاعي الاولاني درتو من سي في بروفيسيونيل طريف اتيديون كنت اتيديونت طريف نورمال بون ربحتوني شافي جي بارتيسيبي ان كونكور ربحتو سي تري انتريسون طريف اتيديون جو سي كو سي با شير بايمون توجور با باليدي ولا فو فيغي لا بوست هايليك شوفوا هاو ات از بيوتيفول يوري تعطيهم كاع لي انفورماسيون نيسيسير يديروا لك ان سي في ستاندار واش يديروا لك ان سي في ستاندار تما الجريه الاولانيه تاع السي في كاع نشقاو عليه هم يديروا افيك ان بري تري تري ريزون هايلي سيره ذاتيه باسعار مغريه ومعقوله جدا. نروح هذه تاني حرفه هذه بروديناس الله يبارك خدمتها طاحت في يدي بزاف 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 شابه وتصورت معها وكاع سي تري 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 بو. Elle est pour des personnes qui aiment quelque chose d'original. Qui m'a hado. Vous voyez, je vois ça, c'est très bon. Hadi, c'est une personne qui sait faire de la création de contenu, qui compte freelancer, qui a un small business. Vous voyez, c'est très très beau. Voilà. Voilà. Je elle a su faire mettre en avant le feed تاعها تاع الانستغرام تاعها هاي ليك فيدباك اب ليفريزون كيفاش تما سي اورغانيزي سي بيان في ميم خدمتها نقيه في لي طون فوالا. نزيد لكم باش تشوفوا هذه على تيليزي سا سبيسياليتي باش دير سافون غير ارتيزانال. هذه بدات اني شافيت لها بدات في الكونفينمون العام اللي فات. شوفوا شحال سي تري بو. علاش نحب هاد العفايز سي كو سمحوا لي نقولها مي جو فوا ما البنادم خاطي شيمي خاطي اناليز دي برودوي خاطي فورمولاسيون خاطي راح يدير لي ان برودوي كوزميتيك ولا ان برودوي هذا اللي ميلونجي لي فيها اون باز فورت تري تري فورت هكاك برك ويقول لي فوالا جو في تو دوني نو هذه سي اون شيميست الله يبارك عليها. دونك سا سبيساليتي عاونتها باش تدخل في هذا الدومين و اشاك فوا ال دوني دي بيان فيت مع الفوزي دي ريشيرش وعلى بالها واش يدير على بالها واش يتخلط. دونك الانستغرام تاعها لو فيد ديجا ريان ازير ميم لا فاصون دو بروندر لي فوتو. دونك هنايا قلت لكم في الفريلانسر سمول بيزنس سور انستغرام اوني تحققوا كرياسيون دو كونتوني شويه برينسيپ تاع الانستغرام شويه لو فيد كيفاش تورغانيزيوه كاينين ما يسحقوش مام با وخدمتهم تمشي او لا فوتوغرافي شويه تري بيان. قلنا على هذا سي بون هضرنا عليه يدير دي لوغو تري بيان. هذه تاعي الله يبارك عليها وشنو elle sait dessiner ce qui fait دير لي كوك تاع لي تليفون. vous voyez ça c'est très beau. les baskets aussi voilà. donc هذا تاني c'est un small business très bien. كاين هاد لا بيرسون aussi فوالا كوك تليفون لي باسكيت هما واحد الوقت كانوا دايرين البوز باسكيت دايرين البوز او جينيرالمون لي زيكول بريمير هذوك بريفي لي ريستورون هما يعطولو. فوايي هادي بزاف شابه. هادي سي تاع سوبرمان سي با باتمان سي لو ميدسان ريل هيروز كي كانت كوفيد قاسه حيتو فوالا كالكولاتريس تو سي تري تري بو. باي ذا واي كنت حابه ندير باسكيت عنده مي بون سي بو. فوايي هذا واش دار تو سامبلومون باسكو يعرف يديسين. هذا ما كان نو لازم كرياسيون دو كونتوني لازم كيفاش يعرف يصور لازم شويه مينيموم اباري فوتو مسقم ولا يعرف كيفاش يحكم في لا لوميير دو جور باش يخرج شابه باسكو صح هي الضوء. فوالا تري بيان. سافونري هضرنا عليها وكاين هذا اوسي جو سي با اسكو تقدروا تسمعوا ولكن هذا سي فوا اوف ارونو اذا تقدروا تسمعوا مي هذا فوا اوف.
هذا تعليق الصوتي اي سي تري انتريسون. واش دار؟ حكم لا فوا تاعو اللي من عند ربي الى اوتيليزي الى سو لوتيليزي. تعيش فيها الصروح القديمة إلى جانب مجتمع حيوي وحياة معاصرة. سوف تسمح لنا هذه الرحلة الجوية أن نطل على المناظر الساحرة لهذه البلاد، وسترينا كيف يقوم علماء الآثار باكتشاف الكنوز القديمة، وكيف يحدث المهندسون تحولا عظيما ببنائهم المشاريع الضخمة. Alors l'idée c'est quoi? C'est que هو يدير هكا après يشوفوها الناس تعجبهم يعيطوا له باش يديروا له بوبليسيتي، يدير لهم بوبليسيتي ايتترا. كاين دي بيرسون من عند ربي عندهم اون فوا راديوفونيك. نزيد لكم اون بيرسون هذيا واش دير فوالا واش دير الكروشي. قريب قلت لكم ماكرامي، بون الماكرامي تاني كديروا جو بونس فوالا. هذه انا بيرسونيلمون نقصدها هي زعما حبيت ندير ان بوني. باي ذا واي انا عندي هذا، حبيت ندير ان بوني ولا حبيت ندير زعما هذه تاع باغ اكزومبل هذه تاع كوزميتيك. انا راح عندها علاش؟ باسكو سمول بيزنس على بالي بلي ما تسخمنيش بزاف، ما انا مشتري ما انا نعرف كيف نخمم. فهمتوني؟ باغ اكزومبل جو في اوفرير ça c'est très original, c'est très beau. Je cherche, c'est très beau, c'est trop mignon. شوف هذه chanson pour bébé. On joue les ensemble chansons plus bérée, simple et pratique, indispensable pour un trousseau de naissance. Voilà, زعما واحد trousseau de naissance, c'est très هذا c'est un très beau cadeau. واش نتاني حبيت باغ اكزومبل فوالا ولا كاين شوفوا هادي سورتو سحب تروسو. هادي تخدم با شير، تخدم فوق با دو تو با شير بارابور زعما لي بزاف. مو جادور سا باي ذا واي. هادوما مارك باج سي اوريجينال، سي ان تروك كون بو اوفرير، سي ان تروك كادو شباب. فوالا هادوما سي كوا سي دو شوشو. واش ندعمت فوالا بمعنى tout ça on peut travailler avec. عندي حرفة، عندي صنعة، عندي موهبة عطا هذه ربي، je peux l'utiliser, je peux le développer. علاكم سي بلو فاسيل بنادم من عند ربي يعرف يرسم كو بنادم يتعلم دو باز يرسم. انا باغ اكزومبل نعرف نرسم، واش راح ندير به؟ اسكو سي ديفيسيل؟ اسكو سي امبوسيبل؟ نو، faut juste aimer. Vous voyez, donc le freelance, الحرفة، الصناعة، الموهبة، tout ça ça fait rentrer de l'argent, surtout ça fait rentrer de l'argent. Bon, ما رانيش نقول لكم كاين c'est vrai que c'est difficile، صح c'est vrai que c'est difficile، mais ديروها en plus surtout في les débuts تاع la carrière تاعكم، surtout كيما درتو الدبلوم تاعكم. ماشي لازم واحد يخدم الدبلوم تاعو، يشوفي يخدم عفسه يحفظ ويحس روحو اليز. شغل يحس روحو يتعلم يروح يحس روحو ماهوش يعيا تانيك. دي فوا اوني اوبليجي دو ترافايي باسكو يلزم نخدمو، ولكن utilisez ça, c'est très intéressant. Ne perdez pas de temps à chercher un poste de travail في السبيسياليتي تاعكم parce que c'est une perte de temps. انا في رايي پرديت مده من الزمن نحوس على خدمه، ولكن لا كنصيحه لا كل حاجه البنادم فيها كومبيتون وشايف روحو قادر يزيد في هذاك الشيء، معليش ولا قادر يتعلم فيها يلفونس يا سيدي، ما على بالوش بلي كيلفونس، مي على بالو بلي عنده هذيك الحرفه. لما كيشوف خدم لك يقول لك واو. vous voyez donc oui donc si vous voulez je vais le mettre tout ça. C'est bien pour les designers et tout d'avoir un portfolio. Bon على بالهم بهادشي c'est bon non ما نسيت والو. alors réseautage المعارف، déplacement et dépôt هذه تصلح بزاف. بلاتفورم دو ريكروتمون علاكم مليحه هذه بلاتفورم دو ريكروتمون. الواحد كيشوف بلاتفورم يزيد ديبلاسي، شغل على بالو بلي يحبسوا زين ديبلاسي في لي بلاتفورم في الديبو. هذا ديبلاسمون يشوفي كاع نعرفوا هذه يشوفي واش داروا جوزو لاجون ايدي جوستو لاجون اليوم فيها مليح كي تعرفوا لاجون. الوغ الحرفه صنعه موهبه الفريلانس فوالا
Bon, كاين لي انستغراموز et tout, bon ça c'est pas notre sujet parce que ça va être dit pour tout le monde ماشي غير that's it. And yeah, قلت لكم c'est difficile, c'est pas impossible, c'est très faisable, c'est faisable. Bon, un autre truc باش نكمل بها, c'est que formez-vous. كاين des formations gratuites, il suffit واش de chercher. tentez كلش. دوك انا زعما ما صدقتليش هنا tout simplement بمعنى انايا je vaux plus que ça, يعني عندي بلاصتي في مكان واحد اخر اللي هو tout simplement je crée mon propre start-up, je crée ma propre entreprise. Bon ça va être difficile au début mais نقدر نديرها فايس. هذا باش واحد يقول لي ما نقدر ندير والو يكذب عليك. اوكي نعطيكم مثال واحد اخرى, فريلانس. نضرب توجور على الفريلانس زعما واحد سي فري كو ريداكسيون, واحد اللي يعرف يكتب rédaction freelance, besoin d'un rédacteur freelance disponible par exemple. bon هذيك نديرو عفسه واحده اخرى transcription. البدعه عندهم زعما وحده تقدر تشوف المسلسل التركي وتقدر تري بيان تركي, يحوسوا على فريلانس تاع يدير لهم ترادكسيون باغ اكزومبل, ولا يدير ترادكسيون مسلسلات باغ اكزومبل. هادو كاع سي دو ترافاي. دونك اقعدوا مع روحكم ديري tout simplement. هنايا on se pose la question, quels sont mes intérêts, mes centres d'intérêt, quelles sont mes compétences. نسقسي العباد على الحق. نسقسي العباد ونقول لهم انا فاش مليح. والسلام عليكم. كي تحوس على خدمه تمشي لا بصح تمشي زيد تمشي بس تخزر فيه بيان سور. يس